ذكرت فارس والنيران مضرمة والأرض عاثت بها الأقوام والملل كهانها حرس للجهل مدرسم يعقوب قد غرك الغاوون واحتفلوا جربت بالضعف والأطماع طاهرة لكن ربك بالألطاف يشتمل والأهل حولك عذالا قد التأموا يدعون يعقوب عد يا أيها البطل فعدت يعقوب بعد الضعف منتصبا لم تخشى أسيافهم لم تخضع المطل للظلم حاد به الأجساد إن نحرت فالروح معتاطة ما شابها وجل يا فارسا من بلاد الفرس مشتهرا لو يعلم الفرس من دانوا ومن قتلوا يعقوب ذكرك في الأطوار معتلم كالنور قد شاع كالأطياب ينتقل فاشفع بنا في ديار الخلد مبتهلا واضرع يا شاهدا للحب يقتبل واحفظ يا رب هذا الدير تذكرة من قدس أيام طهر رجعها